بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نبدأ بإذن الله تعالى في شرح منظومة أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. صاحب هذه المنظومة الشيخ محمد توفيق النحاس الأزهري المصري رحمه الله تعالى، المتوفى سنة 94 و300 وألف للهجرة النبوية، وابنه من العلماء الأفاضل، يعني ما زال حيا موجودا، يعني بارك الله في عمره، والشيخ علي ابن محمد توفيق النحاس. وهذه المنظومة ابنه اللي هو الشيخ علي بن محمد توفيق له شرح عليها، وإن شاء الله سنلخص يعني من شرحه، يعني نقرأ الأبيات ونلخص يعني من شرحه إن شاء الله خلاصة. يقول موضوع هذه القصيدة يتكلم عن أزواج المصطفى عليه الصلاة والسلام. يقول يعني بسم الله الرحمن الرحيم: رعى الله ذكر الصالحات وطيبا، وأزجى الرضا جودا عليهن صيبا. فرعى الله ذكر الصالحات، يدعو الله تعالى أن يرعى ذكر الصالحات، يعني زوجات النبي عليه الصلاة والسلام الصالحات، يعني بهن أزواج النبي عليه الصلاة والسلام. ورعى يعني حفظ، يعني رعاية الحفظ والكلاءة. يعني رعى الله ذكر الصالحات وطيبا يعني جعلهن مذكورات بالطيب من القول دائما، رضي الله عنهن وأرضاهن. وأزجى الرضا جودا، الجود هو أزجى يعني ساق، الرضا يعني الرضوان، جودا يعني مطر، الجود هو المطر الغزير. وأزجى يعني وساق الله تعالى الرضا جودا، يعني ساق الرضا مطرا غزيرا عليهن، يعني أمطرهن بالرضا، يعني غمرهن بالرضوان. جودا عليهن صيبا، والصيب هو أيضا المطر اللي هو بمعنى الغيث يعني. نعم، رضي الله عنهن وأرضاهن. قال: سرى عن نساء المصطفى نفح طيبه، ففاح عبير الطهر في السهل والربا. خلدن بأجيال الزمان مناقبا، وسرن بآفاق الجلال كواكبا. يقول: سرى عن نساء المصطفى نفح طيبه. سرى يعني سار ليلا، يعني فمرات يأتي سرى بمعنى سار يعني عموما، فالمقصود سرى عن نساء المصطفى نفح طيبه، يعني النفح اللي هو أثر الطيب ورائحة الطيب. ففاح عبير الطهر، يعني كل هذه تعبيرات مجازية، يعني فيقول يعني طهر أزواج النبي عليه الصلاة والسلام ورضي الله عنهن وأرضاهن له عبير، يعني له رائحة طيبة فاحت، يعني ذاعت وانتشرت في الكون، في السهل والربا. السهل والربا، الربا جمع ربوة اللي هي مرتفعات من الأرض، يعني في السهول، في المنخفض والمرتفع، يعني انتشر ذكرهن الحسن، يعني ذكرهن الحسن والثناء عليهن بالطهارة والشرف وكمال الأخلاق، رضي الله عنهن وأرضاهن. خلدن بأجيال الزمان مناقبا، يعني مناقبهن خالدة عبر الأجيال. وسرن بآفاق الجلال كواكبا، يعني سرن كالكواكب في يعني آفاق الجلال، والجلال العظمة، يعني كالكواكب، يعني التي تسير في يقتدى بها، رضي الله عنهن وأرضاهن. قال: إذا ذكرت أسماؤهن سمت بنا إلى طيبات قد تأثرن طيبا. قال: إذا ذكرت أسماؤهن، يعني إذا سردت أسماء زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، سمت بنا يعني علت بنا، سمو العلو والرفعة، سمت بنا إلى طيبات، يعني تعلو بنا أسماؤهن إلى طيبات، والطيبات هن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم.
قد تأثرن طيبا، تأثرن يعني اقتفينا أثر الطيب وهو النبي عليه الصلاة والسلام، يعني تأثرنا يعني سرنا في أثره واتبعناه وسرنا على طريقته وهديه عليه الصلاة والسلام. يشير إلى قوله تعالى والطيبات للطيبين، وهنا طيبات قد تأثرنا طيبا يعني قد تزوجنا الطيب عليه الصلاة والسلام واقتدينا به وسرنا على نهجه وطريقته. قال من العرب العشر الكرائم قد سمت إليهن من هارون بنت ابن أخطبا. يقول زوجاته عليه الصلاة والسلام من العرب العشر الكرائم، يعني هن عشر كرائم من العرب رضي الله عنهن وأرضاهن. من العرب العشر الكرائم يعني 10 زوجات كريمات من العرب رضي الله عنهن وأرضاهن قد سمت إليهن من هارون بنت ابن أخطبا، ومعهن زوجة من بني إسرائيل، هي بنت هارون من ذرية نبي الله هارون عليه السلام، هي من ذرية نبي الله هارون عليه السلام. وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم ورد في الحديث أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، في حديث أنس رضي الله عنه، أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لصفية يا ابنة يهود، فبكت. واحدة من أزواج النبي عليه الصلاة والسلام قالت لصفية يا ابنة يهود، فبكت، ودخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي فأخبرت، فقال لها عليه الصلاة والسلام إنك ابنة نبي وإن عمك لنبي وإنك لتحت نبي فبما تفخر عليك؟ رواه أحمد والترمذي والنسائي وهو حديث صحيح. فقال لها النبي عليه الصلاة والسلام أرشدها إلى ما ترد به، وأحد قال لك يا ابنة يهود فقولي لهم إنك ابنة نبي وعمك نبي، هي بنت هارون وعمها موسى عليه السلام، وإنك لتحت نبي يعني زوجة نبي، يعني هي زوجة نبي وأبوها نبي، لأن الجد أب، لأن الجد أب، وعمها النبي يعني العم وأخو أبيها أخو جدها وعمها، فبما تفخر عليك؟ طيب قال خديجة أولاهن لم تر ضرة فلما قضت آوى إليه من اجتبى. بدأ بذكر الزوجة الأولى من زوجات المصطفى عليه الصلاة والسلام، قال خديجة أولاهن رضي الله عنها وأرضاها، قال لم تر ضرة يعني لم يتزوج عليها النبي عليه الصلاة والسلام حتى ماتت، فلم يكن لها ضرة رضي الله عنها وأرضاها، هي أولى زوجات النبي عليه الصلاة والسلام ولم يتزوج عليها حتى ماتت. فلما قضت يعني لما توفيت رضي الله عنها آوى إليه من اجتبى. وخديجة رضي الله عنها هي خديجة بنت خويلد بن أسد بن عبد العزى رضي الله عنها وارضاها، كانت تزوجت قبل النبي صلى الله عليه وسلم في الجاهلية يعني رجلا يقال له النباش بن زرارة التميمي، فولدت له هالة وهندا وهما ذكران، فهالة اسم رجل يعني وهند اسم رجل، فولدت له هالة ابن النباش وهند ابن النباش وهما ذكران يعني أنجبتهما خديجة رضي الله عنها. وبعد موت النباش بن زرارة التميمي تزوجت عتيق بن عابد المخزومي فأولدها هندا وهي أنثى. العرب كانت تسمى هالة وهند من أسماء الرجال والنساء، يعني أخت خديجة كان اسمها هالة رضي الله عنها وهي امرأة، وكان لها ابن اسمه هالة رجل، كان لها بنت هند ولها ابن هند. وبعد موت عتيق بن عابد المخزومي تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم وكان عمره 25 سنة، وكانت يعني كنت 40 سنة رضي الله عنها وأرضاها، وكان صداقها 20 بكرة يعني ناقة، كان صداق من خديجة رضي الله عنها 20 بكرة 20 ناقة.
وبعد نزول الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم قالت له: والله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقضي الضيف وتعين على نوائب الحق. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يعني يحبها حبا عظيما ولم يتزوج عليها، وكان يذبح الشاة ويتعهد بها صديقات خديجة. يعني تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تقول: يعني ما غبت من أحد من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، ما غبت من خديجة، رغم أنها يعني لم تعاصر يعني خديجة رضي الله عنها وأرضاها، من كثرة ما كان النبي عليه الصلاة والسلام يعني يثني عليها ويذكرها ويذكر الخير. فقالت عائشة رضي الله عنها: استأذنت هالة بنت خويلد، كان النبي صلى الله عليه وسلم يذبح الشاة ويفرقها في صديقات خديجة، يعني يفرق على صديقات خديجة ووفاء لها بعد وفاتها رضي الله عنها. واستأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة رضي الله عنها عليه مرة فعرف استئذان خديجة فارتاع لذلك، يعني صوتها وهيئتها يعني تشبه أختها، وتذكر خديجة يعني النبي عليه الصلاة والسلام لما أتت هالة تستأذن على النبي عليه الصلاة والسلام، فقال: اللهم هالة، يعني لما سمع صوتها من خارج البيت قال: اللهم هالة، يعني اللهم اجعلها هالة، يعني هذا الصوت يعني أرجو أن تكون هالة أخت خديجة. قالت عائشة: فغلت فقلت: ما تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين هلكت في الدهر أبدلك الله خيرا منها. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ما أبدلني الله خيرا منها، آمنت بي حين كفر الناس، وصدقتني إذ كذبني الناس، وواستني بمالها إذ حرمني الناس، ورزقني الله منها الولد دون غيرها من النساء. الحديث في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها، هي رضي الله عنها. ومن مناقبها رضي الله عنها وارضاها أن النبي عليه الصلاة والسلام لما حصر في الشعب شاركته في هذه المحنة 3 سنين حتى فرج الله عنه، وجاء جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم قال: فاقرأ عليها السلام من ربها وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة وعائشة رضي الله عنهما. فالنبي عليه الصلاة والسلام أخبر أن جبريل عليه السلام جاءه وقال: اقرأ على خديجة السلام من ربها. وهذا من مناقبها أن الله تعالى بعث جبريل عليه السلام ليقرأ عليه السلام من ربها، ليقرأ النبي عليه الصلاة والسلام عليه السلام من ربها. وقال شراح الحديث يعني هي التي علمت الأمة كيفية يعني إجابة السلام إذا سلم الله سبحانه وتعالى على عبده، إذا سلم الله تعالى على عبده. فلما نقل إليها النبي عليه الصلاة والسلام تسليم الله سبحانه وتعالى عليها قالت: إن الله هو السلام ومنه السلام. يعني لما الله تعالى يسلم على المؤمنين في الآخرة تحياتهم يوم يلقونه السلام، فإذا سلم الله على عبده كيف يجيب العبد؟ يعني لو يسلم عليك مخلوق مثله تقول عليك السلام والسلام عليكم. لكن في تسليم الله على عبده قالت: إن الله هو السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام. جبريل هو الواسطة يعني الذي نقل إلينا السلام. وبشرها ببيت في الجنة من قصب يعني من لؤلؤ لا صخب فيه ولا نصب. قالوا لا صخب يعني لأنها هي يعني جزاء من جنس العمل، لأنها هيأت للنبي عليه الصلاة والسلام راحة وسكونا، هيأت للنبي عليه الصلاة والسلام راحة وسكونا، فلذلك بشرت ببيت لا صخب فيه يعني ليس فيه صخب ولا نصب يعني ولا فيه تعب. وولدت للنبي صلى الله عليه وسلم القاسم وعبد الله، وعبد الله يلقب بالقاسم هو الذي يكنى به النبي عليه الصلاة والسلام أول أولاده، فكنيته عليه الصلاة والسلام أبو القاسم. وولدت له عبد الله وهو أول من ولد بعد بعثة النبي عليه الصلاة والسلام. القاسم ولد قبل البعثة، لكن عبد الله ولد بعد البعثة، فكان يلقب بالطيب والطاهر، يقال له الطيب ويقال له الطاهر.
وهما لقبان لعبد الله ابن النبي عليه الصلاة والسلام. وزينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة. زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة رضي الله عنهم وأرضاهم. توفيت قبل الهجرة ب3 سنين رضي الله عنها وأرضاها. فهذه خديجة أم المؤمنين. قال فلما قضت آوى إليه من اجتبى، يعني بعد أن توفيت خديجة رضي الله عنها آوى النبي صلى الله عليه وسلم إليه كما قال وتؤوي إليك من تشاء، يعني فاختار النبي عليه الصلاة والسلام آوى إليه، يعني اختار أزواجا من اجتبى، يعني من اصطفاهن واختارهن عليه الصلاة والسلام، وشرفنا يعني بأن صرنا أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وأرضاهن. قال من اجتبى وعى بيته بكرا و10 أرامل يلدن معين العلم أنقى وأعزبا. وعى بيته بكرا و10 أرامل، يقول بيت النبي عليه الصلاة والسلام فيه بكر. وعى يعني حوى بيت النبي عليه الصلاة والسلام وسكن معه في بيته من أزواجه بكرا، وهي عائشة رضي الله عنها لم يتزوج بكرا غيرها. و10 أرامل، و10 زوجات للنبي عليه الصلاة والسلام كن أراملا، يعني سبق لهن الزواج قبله وتوفي أزواجهن قبله. يلدن معين العلم أنقى وأعزبا. هؤلاء الزوجات كان لهن الحظ الأوفر دون باقي النساء، إذ تعلمن من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة، وكأنهن يشربن صافي الماء نقي العذب كالماء المعين. الماء المعين هو الصافي العذب، يعني الذي يشرب يعني من أول من أول منبع الماء، يعني لا ينتظر حتى يجري الماء ويأخذه في مكان بعد ذلك فيكون دخل فيه الشوائب لكن الذي يأخذ الماء من منبعه فيأخذه نقيا صافيا. فيلدن معين العلم، يعني يشبه العلم بمنبع الماء الذي يخرج من الأرض وفيرا لا ينبض ولا يهود. في الحقيقة يعني قوله و10 أرامل، يعني قد يستثنى منهن يعني زينب التي تزوجها زيد رضي الله عنه وأرضاه، يعني وقت أن تزوجها النبي عليه الصلاة والسلام لم يكن زيد قد توفي، يعني بعد لم يكن زيد قد توفي، وإنما طلقها زيد ثم تزوجها المصطفى عليه الصلاة والسلام. يعني المقصود يعني 10 نساء كنا تزوجنا قبله عليه الصلاة والسلام، ليس المعنى الحرفي للأرامل يعني هناك أزواج من السيكون قبل وفاته عليه الصلاة والسلام. قال ضرائر ما أجمعن إلا على الصفا وما زدن بالإنصاف إلا تحببا. يقول هؤلاء الزوجات رغم أنهن كن ضرائر لكنهن اجتمعن على الصفاء، فكان الصفاء هو السمة الغالبة فيهن رضي الله عنهم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا على العدل والإنصاف بينهن، وكان يقول اللهم هذا قسمي فيما أملك فلا تؤاخذني فيما لا أملك. فيما لا أملك اللي هو الميل القلبي يعني. فأجمعنا على صدق النبي صلى الله عليه وسلم وحسن معاشرته وعليه الصلاة والسلام، والنظائر على الصفاء بينهن، يعني أنا حصل بينهن رضي الله عنهن وأرضاهن غيرا في حوادث قليلة معدودة، يعني فلذلك يعني هي الشيء النادر، يعني ليس هو الأساس والغالب يعني في سيرتهن رضي الله عنهن، يعني كان الصفاء هو الغالب يعني عليهن رضي الله عنهن وأرضاهن، ولكن وقع بينهن يعني أشياء من الغيرة في حوادث محصورة معدودة كان النبي صلى الله عليه وسلم يتداركها بحكمته عليه الصلاة والسلام. قال روينا عن المختار ما قد لمسنه من الهدي مما كان عنا محجبا. يعني هذه من الحكمة من تعدد أزواج النبي عليه الصلاة والسلام أنهن يروين عن النبي عليه الصلاة والسلام ما قد لمسنه من الهدي مما كان محجوبا عنا لولا أنهن نقلنه إلينا، عن أحوال النبي عليه الصلاة والسلام في بيته ومع أزواجه، هذا لا وسيلة لنا لنعلمه إلا عن طريق أزواج النبي عليه الصلاة والسلام، فما كان محجوبا عن الأمة لا يعلمونه من أحوال المصطفى عليه الصلاة والسلام في بيته،
أزواج النبي عليه الصلاة والسلام نقلنه للأمة، كما قال سبحانه وتعالى: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. والحكمة هي السنة، فهن رضي الله عنهن ذكرنا ما تلي في بيوتهن من كتاب الله تعالى ومن سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام. فهن يعني عدد لا يمكن أن يجتمع مثله أو يتواطأ مثله على الكذب، حتى لا يبقى لقادح من أعداء الدين مطعن في هدي المصطفى عليه الصلاة والسلام في بيته. لو أنها زوجة واحدة لربما مثلا وجد أعداء الدين مطعنا أنها واحدة، لعل مثلا تكتم أشياء أو مثلا وحاشا للنبي عليه الصلاة والسلام أو كده. لكن عندما يجتمع هذا العدد من الأزواج ومنهن من كانت بنت عدو له من أعداء النبي عليه الصلاة والسلام، من حاربه ومن كذا، ثم مثل مثلا صفية رضي الله عنها وارضاها، أبوها كان من أئمة الكفر من حارب النبي عليه الصلاة والسلام، ولكن أسرتهن أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام وكرمه وشمائله، أثنين على المصطفى عليه الصلاة والسلام وذكرنا ما رأينا من مكارم أخلاقه عليه الصلاة والسلام وخلقه العظيم كما وصفه ربه سبحانه وتعالى. فلا يبقى لعدو من أعداء الدين مطعن يدخل منه. قال: وخرجنا في الفقه النساء ثواقبا يربين للأجيال نشأ مهذبا. وخرجنا في الفقه النساء ثواقبا، أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وأرضاهن، خرجنا في الفقه تلميذات أخذنا عنهن الفقه، مثل مثلا حفصة بنت سيرين والمعاذة مثلا العدوية وغيرهن من التابعيات، من أخذنا عن أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وأرضاهن وتعلمنا منهن الفقه وأخذناه عنهن. فخرجنا للأمة نساء فقيهات من تلميذاتهن. وخرجنا في الفقه النساء ثواقبا، لأن النساء كنا يتعلمن من أمهات المؤمنين رضي الله عنهن ويأخذن منهن ما يتعلق بالنساء من الأحكام، وليس فقط النساء بل حتى الرجال. وكبار علماء الصحابة رضي الله عنهم من الرجال كانوا يسألون أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، ويسألون أم سلمة رضي الله عنها وغيرهن من أمهات المؤمنين، ويأخذن عنهن الحديث والفتنة في الدين. وثواقبا جمع ثاقبة، ذوات النظر الثاقب أو الذهن الثاقب بمعنى الذكاء والفطنة. يربين للأجيال نشأ مهذبا. وقوينا في بيت النبي أواصرا جمعنا بها في ساحة الحق من نبى. أمهات المؤمنين رضي الله عنهن في حكمة أيضا من حكم تعدد أزواج النبي عليه الصلاة والسلام، أن هؤلاء الأزواج كنا من قبائل شتى، وكنا سببا في تقوية الأواصر بين النبي عليه الصلاة والسلام وهذه القبائل العربية، فقويت الأواصر وصار لهن مصاهرة مع المصطفى عليه الصلاة والسلام. جمعنا بها في ساحة الحق من نبى، من نبى عن الحق، من نبى ابتعد عن الحق. طيب الشيء النابي المرتفع، الارتفاع عن الحق هنا بمعنى الانفصال عنه. فهؤلاء الذين عادوا النبي عليه الصلاة والسلام كثير منهم كانت مصاهرة النبي عليه الصلاة والسلام لعشائرهم سببا في قربهم من النبي عليه الصلاة والسلام، و تنور قلوبهم بنور الإيمان. قال: وفي عهده وارى الحجون خديجة وكان ثرى أم المساكين يثربا. يقول: توفي في حياة المصطفى عليه الصلاة والسلام من أزواج النبي عليه الصلاة والسلام من توفينا في حياته عليه الصلاة والسلام.
فأزواج النبي عليه الصلاة والسلام لا توفين في حياته اثنتان من أزواج النبي عليه الصلاة والسلام توفيتا في حياة المصطفى عليه الصلاة والسلام، وباقي أزواجه بقين بعده عليه الصلاة والسلام، يعني توفي عن 9 زوجات بقين على قيد الحياة بعده عليه الصلاة والسلام، واثنتان من زوجاته توفيتا في حياته، فيكون المجموع 11 زوجات. من هما الزوجتان اللتان توفيتا في حياته عليه الصلاة والسلام؟ أولا أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها، وفي عهده في عهد النبي عليه الصلاة والسلام يعني في حياته وارى الحجون خديجة، والحجون جبل بمكة في منطقة المعلى، وهي منطقة مقابر في مكة. فأم المؤمنين خديجة رضي الله عنها قبرها بمنطقة الحجون أو بمقابر المعلى في الحجون بمكة رضي الله عنها وأرضاها. وكان ثرى أم المساكين يثربا. أم المساكين رضي الله عنها هي زينب بنت خزيمة كما عندكم في الحاشية، هي زينب بنت خزيمة رضي الله عنها، كانت زوجة عبد الله بن جحش رضي الله عنه، استشهد يوم أحد، فتزوجها المصطفى عليه الصلاة والسلام سنة 3 من الهجرة، وتوفيت سنة 4 من الهجرة، وعمرها توفيت وعمرها 30 سنة يعني عندما توفيت، كان عمرها 30 سنة عندما توفيت، ويثرب هي المدينة. وكانت تلقب بأم المساكين لكثرة صدقتها رضي الله عنها وارضاها، كانت كثيرة الصدقة على المساكين، فكانت تلقب بأم المساكين، وهي زينب بنت خزيمة رضي الله عنها وارضاها. فهاتان توفيتا في حياة النبي عليه الصلاة والسلام. قال: 9 مضى عنهن خذهن حفصة جويرية هندا وسودة زينبا. في هذا البيت يعني يشير إلى بعض أزواج المصطفى عليه الصلاة والسلام 9 اللائي يعني عندما توفي النبي عليه الصلاة والسلام كنا في عصمته. فيقول: 9 مضى عنهن يعني توفي وهن على قيد الحياة، خذهن حفصة جويرية هندا وسودة زينبا وعائشة ميمونة وصفية ورملة ما أزكى الجميع وأطيبا. هؤلاء أزواج النبي عليه الصلاة والسلام التسع. طيب نمر عليهن. يقول أول شيء أول واحدة منهن من المذكورات هنا في هذا البيت حفصة رضي الله عنها، هي أم المؤمنين حفصة بنت عمر بن الخطاب رضي الله عنها، كانت تزوجت قبل النبي صلى الله عليه وسلم الصحابي الجليل خنيس بن حذافة السهمي رضي الله عنه، وهاجرت معه إلى الحبشة ثم هاجرت إلى المدينة، وشهد خنيس بدرا ومات بالمدينة متأثرا بجراحة أصابته في غزوة أحد. شهد بدرا وشهد أحد وأصيب بجروح في غزوة أحد، واستشهد رضي الله عنه بسبب الجروح التي أصيب بها في غزوة أحد. وترك حفصة وكان عمرها 18 عاما عندما استشهد زوجها خنيس بن حذافة رضي الله عنه. فذكرها عمر أبوها عند أبي بكر ثم عند عثمان رضي الله عنهما فلم يرد عليه، ثم خطبها النبي صلى الله عليه وسلم فعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد ذكرها، فهذا الذي منع أبا بكر وعثمان من الرد عليه. يعني كما ورد يعني أن عمر يعني ذكر لعثمان فقال يعني إني لا أريد الزواج يومي هذا، يعني في هذا الوقت يعني لا أريد الزواج. فقال فوجدت عليه وجد عليه، وبعدين ذكرها لأبي بكر فسكت يعني لم يرد شيئا. فقال يعني فوجدت عليه أكثر مما وجدت على عثمان، يعني على الأقل عثمان كان صريحا معه يعني قال أنا لا أريد الزواج يعني الآن، لكن أبو بكر رضي الله عنه سكت يعني ولم يرد شيئا. ثم بعد أن خطبها النبي عليه الصلاة والسلام أخبره أبو بكر أنه
يعني كان قد سمع النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها وخشي أن يكون النبي عليه الصلاة والسلام يريد أن يتزوجها، فانتظر حتى يقضي النبي صلى الله عليه وسلم أمره، ولو يعني قال لو أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يتزوجها لتزوجها، لكن لم يتزوجها المصطفى عليه الصلاة والسلام، فعلم عمر يعني السبب. وورد في الحديث يعني رواه الطبراني والحاكم وصححه حسنه الشيخ الألباني رحمه الله من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق حفصة طلقة، فجاءه جبريل فقال أرجع حفصة فإنها صوامة قوامة. فجبريل عليه السلام جاء يعني وحي من الله تعالى يأمره أن يراجع حفصة فإنها صوامة قوامة، فرجعها النبي صلى الله عليه وسلم بأمر من الله تعالى رضي الله عنها وأرضاها. توفيت حفصة رضي الله عنها بالمدينة في عهد معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما سنة 47 من الهجرة رضي الله عنها. يعني على الأرجح يعني في بعض الروايات أنها توفيت سنة 41، لكن الشارح يقول الراجح أنها توفيت سنة 47 رضي الله عنها. طيب هذه حفصة، قال خذهن حفصة جويرية. الثانية من زوجات النبي عليه الصلاة والسلام التي يعني توفي وهن على قيد الحياة هي أم المؤمنين جويرية بنت الحارث بن أبي ضرار سيد بني المصطلق. كان اسمها برة فغير النبي صلى الله عليه وسلم اسمها إلى جويرية، وستأتي قصة زواجها بالمصطفى عليه الصلاة والسلام. الناظم رحمه الله تعالى خص أم المؤمنين جويرية ففصل قصة زواجها بالمصطفى عليه الصلاة والسلام. تزوجها النبي عليه الصلاة والسلام في العام الخامس من الهجرة، وتوفيت سنة 50 من الهجرة، وصلى عليها مروان بن الحكم أمير المدينة يومئذ رضي الله عنها وأرضاها. قال هند من أمهات المؤمنين، هند بنت أبي أمية ابن المغيرة المخزومية القرشية رضي الله عنها وأرضاها. كان أبوها هو أبو أمية بن المغيرة كان يلقب بزاد الركب، أبوها كان يلقب بزاد الركب، وكانت تكنى بأم سلمة، هي أم سلمة رضي الله عنها. هند واسم أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها. سمي أبوها زاد الركب لأنه كان إذا سافر لا يترك أحدا يرافقه ومعه زاد، كان لا يترك أحدا يرافقه ومعه زاد، يسافر معاه يشترط عليه أنه لا يأتي لا زاد معه، وهو يتكفل بزاد من معه من الرفقة في السفر، فكان يكفي رفقته من الزاد. تزوجت رضي الله عنها عبد الله بن عبد الأسد المخزومي، وأنجبت منه سلمة وعمر وزينب ودرة، وهاجرت مع زوجها إلى الحبشة رضي الله عنهما. زوجها هو عبد الله بن عبد الأسد هو أبو سلمة عبد الله بن عبد الأسد المخزومي رضي الله عنه وارضاه، كان من السابقين الأولين إلى الإسلام ومن المهاجرين إلى الحبشة، وهاجرت معه إلى الحبشة. ورجعا بعد حصار قريش من النبي صلى الله عليه وسلم وآله في الشعب، فأمرهما النبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة إلى المدينة، فهاجر زوجها ومنعها قومها من الهجرة معه، ونازعوها ابنها حتى خلعوا يده، تريد أن تأخذ معها ابنها وهم أخذوا يريدون أن ينزعوا ابنها منها حتى خلعت يد ابنها. وبقيت بعد أن فرق بينها وبين زوجها وابنها حتى رق لها بعض قومها وردوا إليها ولدها، فهاجرت رضي الله عنها، وكانت أول ضعينة يعني أول امرأة تهاجر إلى المدينة رضي الله عنها، وكان زوجها أول رجل يهاجر إلى المدينة. زوجها أبو سلمة كان أول مهاجر إلى المدينة، وهي كانت أول مهاجرة إلى المدينة رضي الله عنها. أصيب زوجها بسهم في غزوة أحد، ثم مات متأثرا بجراحه في غزوة أحد، من شهداء أحد يعني زوجها أبو سلمة رضي الله عنه.
فكانت تقول: اللهم أجرني في مصيبتي وعوضني خيرا منها. ثم تقول: ومن هو خير من أبي سلمة، حتى خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم وتزوجها في شوال في السنة الرابعة، وأسكنها البيت الذي كانت تسكنه أم المساكين بعد وفاة أم المساكين زينب، فتزوجها النبي صلى الله عليه وسلم، تزوج أم سلمة وأسكنها في البيت الذي كانت تسكنه من قبل أم المساكين. واستشارها النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية عندما تأخر الناس في حلق رؤوسهم، فأشارت على النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج إليهم وأن لا يكلم منهم أحدا وأن ينحر هديا ويحلق رأسه، ففعل، فاستجابوا لأمره عليه الصلاة والسلام. روت عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثا كثيرا، كذلك ابنها سلمة وبنتها زينب رووا عن النبي عليه الصلاة والسلام أيضا أحاديث. توفيت عام 59 من الهجرة، وكانت آخر أمهات المؤمنين موتا. توفيت ولها من العمر 84 سنة، ماتت عند 84 سنة سنة 59 من الهجرة، وكانت آخر أمهات المؤمنين موتا رضي الله عنها. بعدها سودة بنت زمعة بنت قيس العامرية رضي الله عنها وارضاها. تزوجت السكران بن عمرو العامري، تزوجت السكران بن عمرو العامري رضي الله عنه، وصحابي كبير اسمه السكران بن عمرو العامري رضي الله عنه، وهاجرت معه إلى الحبشة، كانت هي وزوجها من السابقين الأولين ممن هاجر إلى الحبشة مع زوجها وأخويه. وعندما رجعوا من الحبشة توفي زوجها قبل أن يصل إلى مكة، وقيل توفي بالحبشة، قيل توفي زوجها السكران بن عمرو رضي الله عنه بالحبشة، وقيل توفي في الطريق وهو عائد إلى مكة. تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة خديجة قبل أن يعقد على عائشة رضي الله عنها عام 10 من النبوة، فكانت أول زوجاته بعد خديجة رضي الله عنها، وكانت أرملة مسنة رضي الله عنها وأرضاها. ووهبت ليلتها لعائشة رضي الله عنها وأرضاها، كانت كبيرة السن رضي الله عنها، ووهبت ليلتها للمؤمنين عائشة رضي الله عنها عن طيب خاطر منها. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لعائشة ليلتين، ليلتها وليلة سودة رضي الله عنها. قالت: والله ما بي على الأزواج من حرص، ولكن أحب أن يبعثني الله يوم القيامة زوجا لي. قالت رضي الله عنها ليس لها حاجة في الأزواج لكبر سنها رضي الله عنها، ولكن أحب أن تكون زوجة للنبي عليه الصلاة والسلام في الجنة. طلبت من النبي عليه الصلاة والسلام أن يبقيها في عصمته، ووهبت ليلتها لعائشة. توفيت سنة 54 من الهجرة في خلافة معاوية رضي الله عنه. ثم زينب بنت جحش رضي الله عنها، هي زينب بنت جحش ابن رئاب الأسدية رضي الله عنها، هي بنت عمة رسول الله، بنت عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمها أميمة بنت عبد المطلب، أمها أميمة بنت عبد المطلب كانت تزوجت قبل النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة، وكان زيد كما هو معلوم قد تبناه النبي عليه الصلاة والسلام قبل تحريم التبني، ثم لما أبطل الإسلام التبني وأنزل الله تعالى: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، دعي لأبيه وسمي زيد بن حارثة. وزوجه النبي صلى الله عليه وسلم زينب بنت عمته، لأنه كان يسمى زيد بن محمد قبل تحريم التبني، وكانت تسمى برضه فسماها النبي صلى الله عليه وسلم زينب. وتزوجت زيدا طاعة لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأمر الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. قد كان زيد من الأربعة السابقين إلى الإسلام: أبو بكر وخديجة وعلي وزيد رضي الله عنهم وأرضاهم.
ثم إن زيدا جاء يشكوها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني لم يعني حصل بينهما شيء يعني بسبب أن زوجها كان مولى وهي كانت يعني قرشية هاشمية يعني لم تستقر يعني العشرة بينهما. فكان النبي عليه الصلاة والسلام يقول لزيد إذا جاء يعني إلى النبي عليه الصلاة والسلام يذكر أمرها، فكان يقول له أمسك عليك زوجك واتق الله، فكان يوصيه يعني بالصبر ويمسك عليه زوجته رضي الله عنه. لكن حصل أنه طلقها رضي الله عنه وأرضاه، ثم تزوجها النبي عليه الصلاة والسلام بعد أن طلقها زيد. أمر الله تعالى النبي عليه الصلاة والسلام بتزوجها، بل يعني زوجها الله سبحانه وتعالى من النبي عليه الصلاة والسلام، فكانت يعني لم تحتاج يعني إلى ولي ولا شهود ولا زوج، وكانت تفخر على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم زوجه الله به، يعني فالله تعالى قال فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها، فدخل عليها النبي عليه الصلاة والسلام بغير حاجة إلى عقد ولا شهود ولا بتزويج الله سبحانه وتعالى إياها منه. فكانت تفخر على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم تقول زوجكن أهاليكن وزوجني الله من فوق 7 سماوات. زوجكن أهاليكن وزوجني الله من فوق 7 سماوات. حاضر إن شاء الله. كانت رضي الله عنها وأرضاها كثيرة الصدقة. يعني زي عندنا زوجتان من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم اسمهما زينب، كلتاهما كانتا يعني متميزتين بكثرة الصدقة رضي الله عنها. واحدة اللي هي أم المساكين، والثانية اللي هي زينب بنت جحش. فجاء في صحيح مسلم بباب فضائل أم المؤمنين زينب من حديث عائشة رضي الله عنها، يعني رواية من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تقول يعني إن النبي صلى الله عليه وسلم قال أسرعكن لحاقا بي أطولكن يدا. النبي عليه الصلاة والسلام قال لأمهات المؤمنين أسرعكن لحاقا بي أطولكن يدا، فكن يقسن أيديهن بالقصبة. فكنا يعني يجيبوا يعني شيء يقسن أيديهن، شوفوا أيديهن أطول يدا، يعني أخذنا الحديث على ظاهره. هذا برضه فيه يعني مسألة الحقيقة والمجاز والتأويل النصوص، يعني تأويل المشروع ولا تأويل الفقهي، يعني مش مسائل عقائد ولا كده. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول أسرعكن لحاقا بي أطولكن يدا، فجعلنا يقسن أيديهن وينظرن أيدهن يدها أطول من الأخرى، يتوقعن أن أطولهن يدا طولا حسيا أنها ستكون أول من يموت بعد النبي عليه الصلاة والسلام. فإذا أول من مات بعد النبي عليه الصلاة والسلام هي زينب بنت جحش رضي الله عنها، فكانت أكثرهن صدقة رضي الله عنها. فعلمنا حينئذ معنى قول النبي عليه الصلاة والسلام أطولكن يدا. فلما كانت أول من ماتت فإذا بها يعني هي أكثرهن صدقة، فعلمنا أن النبي عليه الصلاة والسلام إنما عنها أطولكن يدا، اليد بمعنى المعروف والإحسان. يعني توفيت سنة 20 من الهجرة، وصلى عليها أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. توفيت في خلافة عمر وصلى عليها أمير المؤمنين عمر رضي الله عنها وأرضاه وعنه. طيب ممكن نقف عند البيت اللي هو وعائشة ميمونة وصفية. نقف هنا إن شاء الله بإذن الله، نكمل غدا بإذن الله. هذا وصلى الله وسلم على